السلام عليكم خوت، بخير هانيين نشاهدوا. هاد السيد جا عندي على défaut ديال الزيت كاريرا ديالو. انا كنحسب الخوت غير la réduit مضروبة ولا، لكن ملي جيت نشوف دابا لقيت هادشي. شوفوا معايا الخوت، double la réduit ما عمرني شفتها في التاريخ. ديري لا كولا، شوفوا على خدمة الخوت، ديري لها الكولا وديري لها الفلتر ديال الكارو. شوف الخوت، شوفوا على حال عندو كارتيرا واسعة. شوف المشكلة ضربوا لي على بلاصة la réduit حتى هي راه تكونسومات كانت هنا ما كيبانش ليا. شوف هاد الشروطة دابا ديال هاد ال ressort هذا كانت كدور عليه. شي ال ressort، شي côté جهة l'embrayage. شي ال ressort كان كياكل فهاد. المهم هادي الخوت راه ما خدمة ما والو، دير ليها الكولا ودير جو، ما فهمتش والله ما فهمت. فلتر ديال الكارو الى عالمين. المشكلة هو ال fuite، ها هو كاع دار هاد الخدمة كاملة وال fuite عرفتي شنو هو؟ راه كيلوح تقول بحال عوينة. المهم نحاولو نقادوها ان شاء الله، نردوها ناضية. وما تنساوش الخوت، عرفوا عند من كتصاوبوا. يلا الله يعاونكم.